يا حبيبتي تجيب لك شي طيب، بجيب لك شي طيب فلتي. ما تشد كل ما توجع حالك. مش عم شد حبيبتي، مش عم شد يا عمري. مو حاستسلم. عادي لعو. Baby baby. أبو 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 عيد أبو عيد. بس مش عارف انها كلبة، أول مرة بعرف انها كلبة. حرام من وانا اديته. بس مش عارف انها كلبة. كن شغلة تمكياجت وظبطت حالي ولبست وقلت ل my baby يلا تعا انا ناطرتك، قال لي okay انا بدي ساعة وبجي. الحكي الساعة 3:30 قبل ما تغيب الشمس. قلت له يا baby انا بحب اظهر والشمس منا غايبة لانه مرق علي كآبة هالايام، طقس غيوم وما غيوم وشتاء، انا ما بطيق، فبدي اظهر والشمس مبينة يعني. قال لي okay تكرم عينك. امتى اجى؟ قبل شوي لاني نايمة. ليك الشمس. فقد الامل. الشمس قوية baby عم حطوا عيني. قبل شوي. على فكرة بدي أخبركم شغلة، أنا كنت نايمة قبل شوي لأني نايمة. ليك الشمس. فقد الأمل. الشمس قوية baby عم حطوا عيني. والله. مهضوم. على فكرة بدي أخبركم شغلة، أنا كنت نايمة بعدساتي، يعني بعمري ما كنت بتخيل إنه أنا أقدر نام بعدسات. هلا ما بعرف إذا حينشيلوا من عيوني. يا عيني. ببقى بخبركم بس لا ما عم يحرقوني ولا شيء. هيدا دليل قد العدسة soft وناعمة وحتى عيوني منهم حمر. أول مرة بحياتي بنام بالعدسات قد ما بعرف شو صار لي فجأة هيك، كأنه حدا خبطني على راسي ونمت، مع إنه كنت بعدني شو أني فايقة. يعني شربت فنجان قهوة وفقت وقعدت مع إخواتي شوي ورجعت نمت. بقولوا هيدا من الحسد والعين والتقل. يا لطيف، الله أكبر، الله أكبر، أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر حاسد إذا حسد، النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. خبركم شغلة إنه أنا وربيع كان صار لنا يومين متخانقين. قولي لهم عشو؟ صار لنا يومين متخانقين. قولي لهم عشو؟ على الغنية. ايه. من شر غاسق إذا وقب، ومن شر حاسد إذا حسد، النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. خبركم شغلة إنه أنا وربيع كان صار لنا يومين متخانقين. قولي لهم عشو؟ على الغنية. ايه. على أغنيتي العراقية الجديدة كان فيها شوية تعديلات. ما هو اعطوني رأيكم. لازم تصير، وأنا ما بعرف يمكن ال mood، أو قلت لكم إنه كان شتاء وكآبة فما كنت قادرة إنه أستوعب شيء، فما لقيت حلوة للغنية. اليوم رجع سمعني إياها. حسيت إنه كثير حلوة. يعني أنا جربت ليه أنا شو معقول؟ فأنا غرت وحياة الله. اسأل ماما شو قلت لها، قلت لها على غنية جاد بطرس خلص يعني. حسيت إنه كثير حلوة. يعني أنا جربت ليه أنا شو معقول؟ فأنا غرت وحياة الله. اسأل ماما شو قلت لها، قلت لها على غنية جاد بطرس خلص يعني ناوي تفل، قعد ساعة، قعد 5 أسابيع يشتغل فيها، آخر شيء بعمل غنيتي بيومين. لا مش بيومين، صار لي كل يوم أنا ما بنام أنا لخلص. أصلا ممنوع تتبنى فنانين غيري. خلص أنت الوحيدة. كله برا. Okay. أنا آسفة جاد بطرس. أحلى وحدة، أحلى من طق فرقاي وأحلى برا. Okay. برا. Okay. أنا آسفة جاد بطرس. وسام خيو لربيع معنا على الخط. Live. كيف الغنية؟ ها كثير قوية. والونا؟ هذه الأشبه. أحلى وحدة هاي؟ قال لي أحلى وحدة، أحلى من طق فرقاي وأحلى من جننتهم يا أنا. Okay خلص رأيك أنا أثق فيه. Okay. والبنات بيوثقوا برأيك وسام لأنك single. أنت معنا على live هلا. حضرن على ال Snap. قبرني جمالك سيلفي. ما عم خليه صاحب ولا حدا، انا بدي نقي له اياها عزوتي. ممنوع. بدي تيجي تهتم فيه، بحب المساج وسام. هيدا C&F بشارع الحمراء تقدم سام. هيدا C&F بشارع الحمراء، تقدموا شوي لقدام بتلاقوا مطعم ولا بتكونوا هيك، ما بتكونوا سألتوا حدا ولا بتكونوا خبرتوا حدا. اوصل على المحل ولاقي gift، عن جد مش معقول ال gift شو بتريح النفسية. I love it, I love it, thank you. اوصل على المحل في صبية هون بدها تتصور معي، بدها تقهر رفقاتها. تعي تعي انت كمان. يلا بينا. تعي وين التالتة؟ يلا احلى بلينك، welcome. شوي نوال. صبايا، كورسات زيوت الشعر صارت موجودة، بس لفهمكن عنهم شوي. هيدا بيعطي لمعان وغذاء للشعر يلي كتير مصبوغ والشعر يلي كتير بينعمل له brushing، وبيطول بنفس الوقت. ال magic oil هيدا مطول ومكثف وبيصلح كل الاطراف اللي اذا بدكم منتفه من مش من الصبغه، من ال extensions، من السشوار. مثلا انا ماني صابغه اشقر، انا شعري اسود، بستخدم هيدا مكثف ومطول ومغذي للشعر. وعندكم هيدا ضد التساقط للناس اللي عندها تساقط كتير بهرموناتها او بتكوين جسمها. كله من الاعشاب organic بتلاقوه عندي بالمحل. انا هيدا my favorite لانه عبارة عن 7 زيوت بزيت واحد. واللي مثل ما قلت لكم شعرها خربان بدها تستعمل هيدا، واللي شعرها بيوقع بدها تستعمل هيدا. موجودين عندي بالصالون كمية محدودة، فما عليكم الا تيجوا عندي على الصالون وتسالون. وهيدا كله مصنوع من الثوم، بس ما فيه ابدا ريحه ثوم. بتحطوه على شعركم وما بتشموا اي ريحه غلط. فيكم تستخدموه مرتين بالاسبوع، تتركوه ساعة على شعركم، وقد ما فيكم تتركوه. انا دايما usually بحطه قبل ما احط ال perruque، بحطه على شعري وبحط ال perruque فوقه، هيك بكون عم بغذي شعري بكل هالوقت يلي عم بكون حاطه فيه ال perruque من الزيت اللي بيطلع من راسي الاساسي، plus انه بكون عم بستخدم هيدا الزيت. بنصحكم كثير تجربوه لانه عن جد كثير مفيد، ورح تشوفوا شعري قد ايه طولان اسم الله. اذا بدكم خالطين كل الزيوت، الامله، زيت الحية، زيت الثوم، كله مخلوط بهيدول الزيوت الرائعة. كمان هيدا كله شغل ايد organic، ما بتلاقوه غير عنا. صبايا واللي عم بيسالوني عن ال sérum، ال sérum هلا مش موجود بالمحل، out of stock اسم الله. بده يومين تقريبا وبيوصل عنا على المحل يلي عم بيسالوه. وكمان كريمات امساك في نواقص كثير، بس ان شاء الله هاليومين رح نرجع نجيب لكم كل العدد المطلوب. بمحلي كمان بتلاقوهم. My baby مصر انه يقص لي خصري لانه خصري كثير صغير. والله العظيم مش بالعه بطني. والله 71. فرجينا. 69 سم. 69 سم. والقياس الثاني قد ايه؟ 21، بس هيدي ما بعرف قد ايه يعني خصري، يعني ليك قد ايه. اعمل لي ايدها بويرة بويرة. تخيلوا معي انه انا اللي حاطتها.